لا ما يمكنش اخوتي، الروينه والبلباله ما يمكنش. 6-0 ما كناش كنتوقعوها، كنقولوا غنربحوا، هي راه غنربحوا بثلاثة ولا 6 بزاف، والله الا بزاف. حكيم اش داكشي اخويا، اش داك القنبوله، داك الصاروخ اللي صيفطتي ليهم من تاونات وصلت لباريس، كيفاش اخويا ال plan في 90 وفي 99.99 فين جبتيها اخويا حكيم؟ الله يهديك، بارك عليا. رحيمي اش داكشي رحيمي، 8 ديال الاهداف، هداف ديال الدورة والهداف التاريخي ديال المنتخب المغربي الاولمبي. المنتخب اش هاد الدورة الخرافية اللي درتو، والله ما كان عندنا الزرف هذاك الماتش ديال اسبانيا. شوية ديال الحظ، شوية ديال الحظ فينا، ولكن ماشي مشكل، كتبقى مشاركة محترمه، ميدالية برونزيه. برافو الدراري، برافو الدراري، برافو الدراري.